وزارة الداخلية وابطال محافظة السماوة عندهم بحيرة ما حد يدري الجيش مالت وين، تحت الارطاب وبالاعماق بحيرة ساوة واحلى رماش اهل السماوة. شنو لعبتكم؟ كراتية باوع، كلهم جماعة بروسلي. احذر اهل السماوة واقطع.